أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ملاحظة فيما يرتبط ببحث الأمس، نحن قلنا الناس على صنفين: صنف طالب للحقيقة وهو صادق لا يعرف الحقيقة، وطلبه للحقيقة صادق فيه، وصنف يعرف الحقيقة ولكنه لا يرتب عليها أثرا. التاريخ ذكر جملة من أولئك الذين عرفوا الحقيقة وعلموا الحق ومع ذلك لم يتبعوه. الأعلام للزركلي، المجلد الثاني، صفحة 73 أعزائي. الأعلام للزركلي، مو الزرقلي، للزركلي، صفحة 23، الجزء الثاني، صفحة 23، ترجمة ابن أبي الصلت المتوفى 5 من الهجرة. يقول: شاعر جاهلي حكيم من أهل الطائف قدم دمشق قبل الإسلام، وكان مطلعا على الكتب القديمة، يلبس المسوح تعبدا، وهو ممن حرموا على أنفسهم الخمر ونبذوا عبادة الأوثان، ورحل إلى البحرين فأقام 8 سنين، ظهر في أثنائها الإسلام، وعاد إلى الطائف فقيل عن فسئل عن خبر محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله، فقيل له يزعم أنه نبي، فخرج حتى قدم عليه بمكة وسمع منه آيات من القرآن وانصرف عنه، فتبعته قريش تسأله عن رأيه فيه، فقال: أشهد أنه على الحق، صادق فيما يقول. قالوا: فهل تتبعه؟ فقال: حتى أنظر في أمره. انتظر. إذن يوجد علم ولا يوجد ماذا؟ تصديق، مو عمل، تصديق. العمل تابع له. قال: وخرج إلى الشام، وهاجر رسول الله إلى المدينة، وحدثت وقعة بدر، وعاد أمية من الشام يريد الإسلام، فعلم بمقتل أهل بدر وفيهم ابن خال له، فامتنع. فإذا غلبه هوى العصبية على ماذا؟ على الإيمان، وأقام في الطائف إلى أن مات. إذن وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم، ولعله الآية هماتينا من مصادق منه. وأنا حديثي مع الصنف الأول، ولا هذا الصنف الثاني له دواء أو ليس له دواء؟ ليس له دواء. ولذا الشيخ ابن سينا قال: هؤلاء لا بد، وآخر الدواء الكي مولانا، هذول اللي يكوون بالنار، خلاص جي. هذا المعنى أعزائي ذكره جملة من الأعلام. طبعا هذه الآن فالجملة معترضة، جملة من الأعلام يعتبرون معاوية أيضا ماذا؟ ضمن هاي المعادلة، ويعتبرون بعض علية القوم من الصحابة أيضا ماذا؟ من هذا القبيل. ولهذا يقولون بأنه هؤلاء بلا إشكال أنهم من أهل النار، لأنهم صنفوهم أين؟ مو في الصنف الأول، وإنما أين؟ في الصنف الثاني. وهذا يحتاج إلى ماذا؟ يحتاج إلى دليل. فبحسب دليلك واجتهادك، إذا ثبت أنهم من الصنف الثاني فأنت من حقك أن تقول. أما إذا ما ثبت بيني وبين الله، يستطيع ذاك الشخص يوم القيامة يقف ماذا؟ يقف أمامك ويؤاخذك، يقول: من أين قلت أني فلان ولم يكن عندك ماذا؟ دليل. على أي نحو. نرجع إلى بحث.
بحثنا كان قلنا أن من أهم ما يميز الإنسان بما هو إنسان عن غيره من الموجودات هو أنه طالب للحقيقة ومعرفتها والوقوف عليها لتنظيم حياته وسلوكه على أساسها. وبعد ذلك التفتوا جيدا، وبعد ذلك لا يهم مثل هذا الإنسان الدقيق العارف بالمباني، لا يهم أولا أنه أصاب الواقع بحسب الواقع أو ماذا أم لم يصب، وإن كان دائما هو يعتقد أنه ماذا مصيب للواقع، ولكنه اعتقاده أنه مصيب للواقع لا يلازم ماذا في الواقع إصابته للواقع، قد يكون مصيبا وقد لا يكون مصيبا. هذا أولا أعزائي. وثانيا لا يهم مثل هذا الإنسان إذا كان مبدئيا لا مصلحيا، مرة تحكمه المبادئ وينظم فكره وسلوكه وعمله على المبادئ، ومرة يرتب أموره على المصالح، وكلاهما أيضا ديني أعزائي، مو أنه والله المبادئ دينية والمصالح ماذا، لا، المنهج يختلف. مرة أنت تكون مبانيك مبدئية كما فعل الإمام أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام في حروبه مع الذين حاربوه وخرجوا عليه، كان بإمكانه أن يطبق نظرية ماذا أعزائي؟ نظرية المصالح. يعني ماذا؟ يعني يصبر عليهم لشهر شهرين 6 سنة سنتين، واقترح عليه جملة من السياسيين في ذلك، قال اعطيهم مدة قد مولانا 6 أشهر حتى يستقيم أركان ملكك وسلطانك، عند ذلك ماذا؟ قال ولا ساعة، بلي أحسنتم، بلي ولا ساعة واحدة مولانا، وكان فيها انتهاء سلطانه سلام الله عليه. ولكن لماذا مولانا؟ لماذا؟ ولا تقولون بأنه احنا كنا ماذا نفعل؟ لا كنا نفعل كما فعلنا للإمام الحسن، كنا نفعل إلمنا أعزائي. شنو الإمام الحسن عندما وقع المعاهدة مع معاوية مولانا، كتبنا 1000 كتاب في توجيه صلح الحسن أو لم نكتب مولانا؟ كنا نكتب 2000 كتاب في توجيه ماذا؟ ما بها مشكلة، هذه مو زحمة، هذه قضية قلنا مرارا الأدلجة زحمة لو مو زحمة مولانا، مو مشكلة هذه. ولذا ولكنه مبناه كان على المبادئ لا على المصالح. الأمر الثاني، إذا كان الإنسان مبدئيا بعد لا يهمه بعد ذلك أن يرضى الناس عنه أو ماذا أو يسخطونه مولانا، لا يهمه، ولهذا يبوح بماذا؟ بفكره. تقول مولانا لابد أن تدفع الثمن، يقول أدفع الثمن ما في مشكلة. والآخر ماذا يفعل؟ ينتهي إلى نظرية المصالح، يقول لا نسوي شنو؟ تقية مصلحتية مولانا، فيسكت ولا يبوح بآرائه. جيد. والعاقل تكفيه الإشارة. من هنا تجد أن جملة من أولئك الذين كانوا يبحثون عن الحقيقة وانتهوا إلى عدم الإيمان بالله صاروا صنفين، صنف صرح بعدم ماذا؟ بعدم إيمانه بالله، ودفع ماذا؟ روحوا اقرأوا مولانا محاكم التفتيش وانظروا ماذا حصل في الغرب مولانا، مو فقط في الغرب، تعالوا مولانا اقرأوا تاريخ ما حصل بين الأصولية والأخبارية، انظروا بأنه أساسا بعض كبار علماء الأخبارية في الكاظمية ماذا فعلوا بهم الأصوليين وبفتاوى رسمية من الأصوليين في النجف مولانا، قطعوهم قطعا مولانا، قطعوهم قطعا وسحلوهم مولانا في الشوارع، لأنه فتوى عنده شرعية وما عنده. روح اقرأوا التاريخ مولانا، ما يحتاج أنا أدخل في التفاصيل. وبعض آخر يسكت يسوي تقية مولانا، فيبوح أو لا يبوح، نعم يكتب كتاباته ومؤلفاته يقول انشروها ماذا بعد حياتي مولانا، كما فعل جملة من فلاسفة
أوروبا مولانا، من كانتو ديكارتو آخرين، وهؤلاء كتبوا هواي أمور بعد ذلك عرفوا أن هذا مباني كانت مع الكنيسة لو ضد الكنيسة مولانا، كانت ضد الكنيسة. من هؤلاء الذين لم يؤمنوا أعزائي، أنا أريد أضرب لك نماذج حتى تعرف بأنه القضية مو بهالبساطة. من هؤلاء الذين لم يؤمنوا، ولكن مو لم يؤمنوا بالله، لأنه بعد ذلك سيتبين أن جملة ممن أسند إليهم الإلحاد هؤلاء لم يكونوا ملاحدة بمعنى إنكار وجود الله، هؤلاء كانوا ملاحدة بمعنى إنكار النبوة، يعني كانوا ينكرون الأصل الثاني مو الأصل الأول، يعني مسألة الوحي والنبوة ونحو ذلك ما كان يعتقدون بالدين، مو بدين الإسلام، بالدين ما كان يعتقدون، أصل الدين لا يوافقون عليه، مو أنهم لا يعتقدون بالله، لا يعتقدون. من أولئك أعزائي أضرب لكم نموذجا، وهو معروف الرصافي الشاعر العراقي المعروف مولانا. معروف الرصافي مولانا الشاعر العراقي المعروف، تاريخه أو ترجمته في المجلد السابع من الأعلام للزركلي مولانا، صورته من هنا موجودة مولانا، الإخوة اللي يبحثون عن صورته. عرفتوا شلون؟ متوفى في 1364 من الهجرة. معروف ابن عبد الغني البغدادي الرصافي شاعر العراق في عصره، من أعضاء المجمع العلمي. الإخوة اللي يريدون يراجعون، ولكنه ما ينقل بأنه ما هي أفكاره ومبانيه، وفي اعتقادي أنه في زمانه يظهر بأنه الزركلي مولانا هذا الكتاب لم يكن كتاب منه، كتاب معروف الرصافي الشخصية المحمدية لم يكن قد وقع بيده، وإلا لو كان واقع بيده لا تكلم عنه. بل يقين، عندي يقين، لأنه هو أوصى أنه لا يطبع في حياته على أي الأحوال. كتاب الشخصية المحمدية اللي أنصح الأعزة اللي ما عنده أساس علمي وإيماني قوي لا يطالع شنو؟ يعني هذا من أوضح مصادق كتب الضلال، في كتب شنو؟ في كتب، طبعا أنتم تعلمون بأنه اللي يريد يرد عليهن يجب عليه وجوب كفائي أن شنو؟ أن يقرأ هذني، أما اللي لا يستطيع. هذا الرجل أعزائي حسب ما أقول أفكاره شنو، فقط أريد أذكر المقدمة أن أبين لكم أنه كيف كان طالبا للحقيقة. في صفحة 15 مهم، عباراته هواي مهمة، يقول: ولكن الأيام تنضج المرأة بحوادثها. وعنده فد أدب رفيع جدا رفيع، ومساجلاته مع الزهاوي مولانا معروفة. ولكن الأيام تنضج المرأة بحوادثها، فيستحيل من حال إلى حال، وينتقل من طور إلى طور، وكذلك فعلت بي الأيام حتى أصبحت. التفتوا جيدا، هذه تعبير أصبحت في اللغة الأدبية، يعني كنت في ظلام، حتى الآن شنو صرت؟ حتى أصبحت لا أقيم للتأريخ وزنا، ولا أحسب له حسابا، لأني رأيته بيت الكذب ومناخ الضلال. إذا نظرت فيه كنت كأني منه في كثبان من رمال الأباطيل قد تغلغلت في ذرات ضئيلة من شذور الحقيقة. شوف ايش قد أدب ونثر عالي مولانا. فيتعذر أو يتعسر على المرء أن يستخلص من أباطيله ذرات شذور الحقيقة. وهذا ما دعاني أن أكتب قصيدتي ضلال التأريخ. قلت فيها: وما كتب التأريخ في كل ما روت لقرائها إلا حديث ملفق، نظرنا لأمر الحاضرين فرابنا، فكيف بأمر الغابرين نصدق. جيد. يقول: فأنا إليهم أبرأ إلى الحقيقة من التأريخ. إلى شنو؟ حقيقة، حتى تشوفون. أريد أقول بأنه أساسا أنت هسه قد تشكك، أنا واحد لا أشكك، أنا باحث عن ماذا؟
باحث عن الحقيقة، ولكن الحقيقة أوصلته إلى هنا، إلى هنا. أعزائي، هسه أنت تتفق معه أو ماذا؟ هذا يحترم هذا، حتى لو اختلفت معه واختلف معك لابد أن تحترمه، لأنه صادق في بحثه عن الحقيقة، لأنه هذه خصوصية الإنسان. وإما ما قيمة الببغاوات والمقلدين، هذه قيمة الإنسان لو قيمة الحيوانات مولانا، البهائم مولانا، حتى لو كان على رأسه ما كان مولانا، شنو قيمته؟ قيمة الإنسان بطلبه للحقيقة، يحترم هذا الإنسان. قال يقول فإليها أبرأ، فأنا إليهم أبرأ إلى الحقيقة، وأنا اليوم أكتب ما أكتب للحقيقة وحدها لا شريك لها عندي. هاي العبارة لمن تستعمل مولانا؟ تستعمل للتوحيد، ولكن هو يستعملها ماذا؟ للحقيقة. ولئن أرضيت الحقيقة بما أكتبه لها لقد أسخطت الناس عليه. أنا أدري بأنه عندما أكتب الحقيقة يرضون عني أو يسخطون، ولكن لا يضرني سخطهم إذا أنا أرضيتها، كما لا ينفعهم رضاها إذا كانت على أبصارهم غشاوة من سخطهم علي، إلى أن يقول فإن قلت أيها القارئ، شوف ايش قد المباني بيده، فإن قلت أيها القارئ من يضمن لك أنك ترضي الحقيقة؟ وأنت تبحث عن الحقيقة وتصل إليها، فمن يقول بأنك أصبت ماذا؟ أصبت الحقيقة، لعنك ماذا؟ لم تصب الحقيقة. ملتفت. إذن نظرية المعرفة ماذا؟ بيده، مو إنسان عادي مولانا. فإن قلت أيها القارئ الكريم من يضمن لك إنك ترضي الحقيقة، وهل رضاها عنك فيما تكتبه هنا إلا دعوى مجردة لا تقوم إلا فيما تزعمه أنت تقول أنا وصلت إلى الحقيقة، ولعلك ماذا؟ وصلت إلى الوهم والضلال، وصلت إلى السراب. قلت كفى، التفتوا، هذا الإنسان الحر، قلت كفى بحرية الفكر ضامنا لي رضاها. يكفي أني أنا بحثت ماذا؟ بحثت عنها لأصل إليها، ولكنه أخطأ الطريق بي، لم أصل إليها. هذا يعذرني أمام الحقيقة أو لا يعذرني؟ يقول خير معذر وخير معذر لي أني ماذا؟ طالب لها، وما علي في نجاح هذه الدعوة مني وصدقها، صدق الدعوة، إلا أن أفتكر حرا وأكتب حرا، فإن أصبت ما أردته لها فقد أرضيتها، وإن أخطأت فلي ما يعذرني عندها من أنني لا أقصد إلا رضاها، ولا أنحاز إلا إلى جانبها، ولا أتحرى إلا الوصول إليها. وإذ كنت لا أتبع هوى النفس فيما أكتبه عنها، فما أنا بمسؤول عما لا طاقة لي بها منها. يعني مطابقة للواقع، داخل في طاقتي لو خارج عن طاقتي خارج. إذن أنا مسؤول أو لست بمسؤول؟ لست بمسؤول. هذا الإنسان أعزائي، طبعا هذا الرجل عندما يقول وإني أنهم أعلم طبعا هذا الكتاب مكتوب مولانا 1933 من الميلاد، يعني قبل 85 سنة مولانا، ولكنه شو وقت انطبع مولانا؟ قريبا جدا مولانا، وهم طبع في ما وقع بيد أحد. عرفت شلون؟ طبعا أنا قبل ما يطبع مولانا النسخة الخطية مالته، يعني ليش استنساخ مالته كنت مطالعة على أي لحظة. وإني لأعلم أنهم سيغضبون ويصخبون ويسبون ويشتمون، فإن كنت في قيد الحياة فكذا وكذا، وإن كنت ميتا فكذا وكذا، فإن سب الميت لا يؤذي الحي ولا يضر الميت، كما قال محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله، هذه مني بين قوسين، كما قال محمد بن عبد الله عظيم عظماء البشر. إذن شنو اعتقاده مولانا؟ شخصية عظيمة لا ثانية له. هو يعتقد لم يأتي الزمان بمثله ولا يأتي الزمان ماذا؟ بمثله.
يقول إن تلك الشخصية العظمى أعظم رجل عرفه التاريخ، إن تلك الشخصية العظمى التي يمثلها شخص محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله في بني آدم قد اجتمع فيه من عناصر الكمال البشري ما لم يعرفه التاريخ اجتماعه في أحد قبله، عزم لا يرده راد، وتفكير عميق الغور، وخيال واسع قوي يكاد يقاوم الحقيقة بقوته، وطموح إلى العلا لا يعلو عليه طموح، ويقول وقد حققه. هذا الرجل أعزائي أنا ضربت لكم شنو؟ مثال. إذا تريدون أعزائي فقراءة مختصرة عنه راجعوا أعزائي كتاب الثابت والمتحول لأدينوس أعزائي. أولا أنا خلي أقول لكم هذا أدينوس من هو أعزائي. أدينوس مولانا عنده كتاب أهم كتبه على الإطلاق تقريبا هو هذا الكتاب، وهو كتاب الثابت والمتحول في 4 مجلدات أعزائي، وهي رسالة الدكتوراه مالته أعزائي. انظر ماذا يعرفه مخالفوه ومعارضوه والذين يتهموه. هو أعزائي اسمه علي أحمد سعيد النصيري الباطني الملحد. هذا دي يعرفه، وإلا هو مسكين، هو لا يدعي شنو، هذا من باب الإلزام لا من باب الالتزام، وإلا هو ما صار يدعي الإلحاد، هو لا يدعي. أحسنتم، حي هو الآن. أين يعيش؟ في فرنسا. بل في فترة قصيرة شنو؟ في لبنان. أحسن. اي بلي انا لا رأيت مقابلة معه قبل 20 يوم، انا سألت حتى اتأكد مولانا، مقابلة مفصلة مولانا رأيت معه على احدى القنوات. ولد سنة 1349 من الهجرة، اذا عمره الان كثير، يعني 1930، الان لا اقل عمره 87 سنة مولانا. في جبال العلويين إلى أن يأتي يقول كتب هذا الكتاب، وهذا الكتاب هو يعبر عنه، يقول يعتبر أدينوس أستاذا للحداثيين وقدوة لهم وكبيرا من كبرائهم، يحتذون أثره ويتبعونه في تقديس وإجلال كبيرين. عقيدته خليط من أصله النصيري. تعرفون بأن هذا تعبير النصيري عن العلويين تعبير من؟ هذا تعبير من؟ تعبير الوهابية. تعرفون الوهابية مولانا ذول ما يسموهم علويين، يسموهم ماذا؟ نصيرية. بل نصيرية. أحسنتم، حق معكم. نصيرية مولانا اللي مولانا الفرقة الهامشية في الإسلام مولانا، روحوا راجعوها. واقعا كتاب مكتوب عن النصيرية حدودا في 1200 صفحة، من أفضل ما كتب عن النصيرية مولانا، الفرقة الهامشية في الإسلام. وحاله المادي الإلحادي مغرم بكل عدو للإسلام، ومبغض بحقد طافع لدين الله، مجاهر بذلك غير مستتر، ويرى أن الحداثة لا تقوم، وهو أكبر طواغيت هذا الزمان وأشهر عتاة الإلحاد وأظهر عتاد الدين والإيمان إلى آخره مولانا. هذا أحد الوهابية مولانا الذي يحاول أن يرد، يقول عنه هكذا. ولكن مشكلة مولانا أدينوس، طبعا أدينوس مهماتنا كما قلنا هذا اسمه مولانا مو هو اسم مولانا، وإنما اسمه كما قلنا علي أحمد سعيد النصيري مولانا. هو تسمى بأدينوس نسبة إلى وثن الخصب اليوناني، سماه بذلك أنطون سعادة زعيم الحزب القومي السوري مولانا، معروف مولانا. فإذا الاسم هماتنا به دلالة مولانا. على أي الأحوال قراءة أكو جيدة مولانا عن هذا الرجل، يعني عن معروف الرصافي، المجلد الرابع صفحة 55 أعزائي إلى صفحة 66 مولانا. هناك 11 صفحة يقول يمثل شعر معروف الرصافي كذا، إلى أن يأتي في صفحة 59 يقول فالأديان بالنسبة إليه ليست موحات، وإنما هي وضع قام به أشخاص أذكياء، وإذ ينكر الوحي ينكر بالضرورة النبوة وينكر وجود الأنبياء. هسه
هذه مشكلة معروف الصف. مشكلة أدينوس ما هي؟ مشكلة أدينوس مولانا في ركنين أساسيين. أنا أخلي هذني مع المعلومات هيك فتاوى حتى الإخوة اللي يريدون يطالعون يراجعون مولانا. أدينوس أولا يعتقد بضرورة هدم الموروث الروائي لا نقد الموروث الروائي، وبالأمس نحن ميزنا بين الهدم وبين النقد. الناقد يريد أن يستخلص الجيد من الرديء، الهدم يريد أن يمحو الصورة كاملة، يقول لأنه هذه ما مرتبطة بنا، هذا أصل. وهذا موجود عند كثير من الذين قالوا بضرورة الاستغناء عن الفكر والتراث الديني والإسلامي والعربي والذهاب إلى الفكر ماذا؟ إلى الغرب، الفكر الغربي المسمون بالاصطلاح الحداثي بالعدميين، يعني إعدام ماذا؟ إعدام ذلك التراث. ولكن الخطورة في هذه الرسالة، التفتوا لي جيدا، قلت لك هذا مشترك موجود عند الآخرين. الخطورة في هذه الرسالة مالته أنه يقول إذا نريد أن نهدم المنظومة المعرفية الإسلامية والعربية لابد أن نهدمها من داخل المنظومة بأدوات داخلية لا بأدوات خارجية. وهو أسس منظومة منهجية من داخل المنظومة الدينية لهدم ماذا؟ لهدم المنظومة. يعني المعارضة خارجية لو داخلية مولانا، وهذه الخطورة. هذا المعنى هو يشير إليه في الجزء الأول صفحة 54 أعزائي، في الجزء الأول صفحة 54 من مقدمة كتابه. هناك يقول: أريد أن أؤكد أخيرا على أنني لا أزعم أنني أقدم حلولا، فقط أريد ماذا أن أفعل؟ شنو؟ فقط أريد أهدم، لا فقط أريد أهدم، أو أنني مصيب في كل ما ذهبت إليه، فما أقوم به في هذا البحث ليس إلا بداية، وهو شأن كل بداية لا بد من أن تشوبه عثرات وأخطاء، ثم إنني أعتقد أن من يثير من المشكلات دقيقها ومعقدها لا يعلم الوثوق بقدر كذا إلى أن يقول ولا يبشر، ولا بد أن يكون التساؤل وكذا وكذا من داخل ماذا؟ من داخل نفس المنظومة، لا من خارج ماذا؟ لا من خارج هذه المنظومة اللي في صفحة 66 أصل مهم في كل حركة تصحيحية. وآخر مولانا الإخوة اللي يريدون يراجعون مولانا بإمكانهم أن يرجعوا، لا نستطيع كذا، العوامل الأساسية للانحطاط إلى آخره، راجعوا المقدمة لا أقل تعرفون هاي المنظومة شنو. هذا فيما يتعلق به. ولذا حاشية مولانا، أنا معتقد أنه الحوزات العلمية الشيعية لا يمكن نقدها إلا من أين مولانا؟ من داخلها. وبأي أدواتنا أعزائي؟ شنو؟ بنفس أدواتها، وهذا ما أريد القيام به. قال: الأمر الرابع تحرير موضوع الحوار. لا هدم، قلت نقدا، أنا عبعد شو، أنا دقيق جدا زين تعرف أنه كيف أختار ألفاظي مولانا. أنا أنقد المؤسسة الدينية بكل ما أوتيت من قوة، وبأي أدواتنا أعزائي؟ من ده. ولهذا أنا أعتقد أن المؤسسة الدينية لا تصلح إلا بمعارضة ماذا؟ داخلية، وإلا من الخارج محاولات من 200-300 سنة نجحت أو لم تنجح ما استطاعت أن تنتج. لماذا؟ مباشرة ما دارس ما قاري ما يعرف إلى آخره مولانا يطلعوه من الخانة، مع أنه لعلهم دارسين أكثر من ماذا؟ من داخل الحوزة. الأمر الرابع تحرير محل موضوع الحوار، أو رجاء، أو الأمر الرابع تحرير موضوع الحوار. من هو الملحد وما هو الإلحاد؟ أعزائي الآن أنا لا أريد أن أدخل في تاريخ المسألة، وإلا التاريخ طويل في هذه، ولكن لا بد أن تعرفوا أن الإلحاد ظاهرة لازمت الفكر البشري على حد لزوم الإيمان للفكر ماذا؟ البشري. نعم قد تتسع الدائرة وقد ماذا؟ تضيق، قد تظهر إلى العلن وقد ماذا؟
تبقى في طي الكتمان، لما أشرنا إليه أنه يتقي أو لا يتقي، وإلا لا تجد عصرا مما كتب تاريخيا لا يوجد هناك إلحاد بأي معنى أخذنا الإلحاد سيأتي بحثه، لا يتبادر إلى الذهن الآن هاي الظاهرة من مخلفات الفكر الغربي ما أدري من آثار، أبدا أبدا أعزائي. في كتاب أعزائي ملحدون محدثون ومعاصرون للدكتور رمسيس عوض أعزائي، في المقدمة صفحة 7 يقول: الإلحاد ظاهرة إنسانية شأنه في ذلك شأن الإيمان. ملازم ماذا؟ ملازم. قلت لكم قد تقول سيدنا نسبتها ضئيلة 1 من 1000، أقول مو أنا ما دا أتكلم الآن في الكمية والعدد، أنا دا أتكلم في ماذا؟ إن شاء الله في الوقت المناسب أتي لكم بالإحصائيات إلى سنة 1980. أنا عندي الإحصائيات ما بعد 1980 اللي يقولون اشتدت الظاهرة في الغرب وفي الدول العربية، وخصوصا الدول اللي صارت مثل العراق مولانا، ذاك بحث آخر. أنا دا أتكلم عن إحصائية إلى 1900، وإن شاء الله أقرأها للأعزة، وإذا قديمة مو جديدة مولانا. قال ومن ثم يجب دراسته أي الإلحاد بموضوعية بعيدا عن الانفعال والتشنج. هسه إن شاء الله أبين، لأنه أساسا بحسب التاريخ ما زادها التشنج إلا ماذا؟ إلا قوة وشدة أعزائي. إذا كنا نريد أن نفهم العالم الذي نعيش فيه، فإغماض العين عن هذه الظاهرة لا يعني عدم وجودها في الخارج أعزائي. هذا كلام ملحدون. وكذلك أعزائي أنا النسخة بعد ما جابوا لي إياها، كلام بدوي عبد الرحمن بدوي في كتابه من تاريخ الإلحاد في الإسلام، هذه عبارته في المقدمة: ظاهرة الإلحاد من أخطر الظواهر في تطور الحياة الروحية، وهي أيضا ظاهرة أساسا، هذا يرتقي مو يقول كذا، يقول أساسا ظاهرة ضرورية في الحالة الروحية في الإنسان. يقول لا توجد مدنية إلا ويلازمها والضروري فيها ماذا؟ الإلحاد. وهي أيضا ظاهرة ضرورية النشأة في كل حضارة حينما تكون في دور المدنية، وإنما تختلف تجلياتها. هسه هاي التجليات كيف تظهر؟ إن شاء الله بحثه في الأبحاث القادمة سيأتي إن شاء الله. جيد. سؤال مع الأسف الوقت انتهى، أنا ما أدري ليش بسرعة عليه خلص الوقت. قال سؤال: هل أن مفهوم الإلحاد واضح جلي أم غائم خفي؟ أي منهم؟ الدكتور رمسيس عوض مولانا في كتابه الإلحاد في الغرب يقول هناك أعزائي في صفحة 15 من المقدمة، يقول: من العسير للغاية أن يحدد الباحثون تاريخا للإلحاد لعدة أسباب. أصلا تاريخ الإلحاد متى بدأ في البشرية؟ يقول لا يمكن تحديده. لماذا لا يمكن تحديده؟ يقول لأنه أكو اختلاف في مفهوم الإلحاد. ما هو الإلحاد حتى نقول بدأ ماذا؟ من هنا. لماذا؟ يقول لعدة أسباب، منها أن معنى الإلحاد لا يتسم بالوضوح الكافي. لا نعلم ماذا يراد من الإلحاد. يعني عندما نقرأ هذه الآحاد في الغرب اللي يبدأ من العصر اليوناني إلى زماننا، إلى القرن 19، ثم هذا الجزء الثاني لهذا وهو هذا القرن 19، والآن القرن 20 و21 مولانا، في هذا مولانا اللي يعد حدودا 43 من الملحدين المحدثين والمعاصرين أعزائي. هنا يقول بأنه أساسا مفهوم الإلحاد واضح لو مو واضح؟ مو واضح. ولهذا يقول هذا الكتاب الشائق هو كذا وكذا، يقول: والإلحاد كلمة غامضة ليس لها مدلول محدد. واضح صار؟ إذن السؤال الثاني وهو أن الإلحاد
واضح لو مو واضح؟ ولهذا أنا بالأمس قلت أنه حديثي مو لهذول عوام الناس اللي يستمعون إلى محاضراتي أو لا، مقصودي من عوام الله يعلم، مو قصدي هذا من التعبير لا أوافق عليه، الله يعلم هذا تعبير العوام، هذه من باب الاسترسال اللي بالحوزة متعلمين، احنا عوام واحنا شنو؟ احنا علماء، لا عمو، هم احنا علماء في شيء، هم عوام في شيء، هم علماء في شيء، احنا شنو؟ عوام في شيء. قيل للإمام الصادق يا ابن رسول الله أيكون العالم جاهلا؟ قال نعم، عالم بما يعلم وجاهل بما جهل، يعني عالم وعوام، لأن شنو المشكلة؟ بس احنا سوينا منفصلة حقيقية، احنا بكل شيء شنو؟ علماء، هم بكل شيء شنو؟ جهال وعوام، مع انه مو هذا المنطق باطل مولانا، ولذا انا اعبر بيني وبين الله مقصودي عموم الناس، مو مقصودي ذلك المعنى الذي لا اوافق عليه. من هنا أعزائي أنا أريد أن آتي بتقسيمات الإلحاد، وأنه هذول ما هو مقصوده. عدة تقسيمات موجودة، 5 إلى 6 تقسيمات أكو للإلحاد. رحمة الله على سيد الصدر رحمة من كتب كتاب اقتصادنا وفلسفتنا، الماركسية والشيوعيين كانوا يقولون لهم بأنه روحوا اقرأوا كتاب اقتصادنا وفلسفتنا، اقرأوا من يقرر النظرية، أما الرد مالها شنو؟ لا تقرأوا، لأنه أفضل لأنه كتاب كارل ماركس مولانا في رأس المال جدا كتاب معقد قراءته، السيد الشهيد هو يرتب لك الفكرة. هسه احنا هماتنا اللي يريد يفتهم الإلحاد خليه شنو؟ بس بشرط أنه يسمع شنو؟ يسمع يعني يستمر وياي، مو فقط يقول بيني وبين الله الحق وياه. شوف شو يقول السيد. 5 6. التقسيم الأول، بس هذا التقسيم الأول أذكره وأنتقل. التقسيم الأول أن الإلحاد ينقسم إلى إلحاد نظري وإلى إلحاد عملي. إلحاد نظري وإلى إلحاد عملي. الإخوة اللي يقدرون يحصلون هذا الكتاب واقعا ضروري لمن يريد أن يعرف الحداثة والفلاسفة والمفكرين والمنظومة الحداثية، وهو الموسوعة الفلسفية العربية، رئيس التحرير الدكتور معن زيادة، اللي هو فيه 3 مجلدات، ولكن 3 مجلدات ضخمة جدا، كل مجلد يتجاوز 800 صفحة مولانا. أنا دا أنقل هذا الكلام من المجلد القسم الأول من المجلد الثاني أعزائي، اللي هو يرتبط بالمدارس والمذاهب والاتجاهات والتيارات. هناك أعزائي في الصفحة 168 هذه عبارته، يقول، التفتوا جيدا، يقول: وتعريف الإلحاد، فالإلحاد على شكلين، عملي ونظري. فالإلحاد العملي هو موقف كل من يريد أن يتصرف في هذه الحياة وكأن الله غير موجود. مو شنو؟ مو أن الله شنو؟ يعني هذا مو منكر، ولكن ماذا؟ يأتي بالاعتبار أو لا يأتي بالاعتبار، موجود مو موجود ماذا؟ لا يهمه، هو المهم ماذا؟ ليفجر أمامه، يريد أن يعيش حياته خلص. قال: وكأن الله أما الإلحاد النظري فهو مذهب كل من يسلب عن الله صفة الوجود أو لا يقر له، لأنه في البعد النظري أكو اختلاف، أنه أساسا من هو الملحد النظري؟ الذي لا يقر بوجود الله، لو الذي ينكر ماذا؟ ينكر وجود الله، ياهو لا يقر غير ماذا؟ ينكر. بحثه يأتي. وغالبا ما يوصف الإلحاد العملي الخالص يوصف بأي شيء أعزائي؟ يوصف بالابتذال، بالفسوق، بالمجون، بي اللي انتم عندكم شعراء وماذا؟ شعراء المجون. بعد شعراء المجون في التاريخ العربي في الصدر في القرن الثالث والرابع موجودين. الإخوة اللي يردون يراجعوهم هذول الشعراء المجون مولانا يراجعوه في كتاب، هذا مفيد، كتابه وايد جيد إذا عندكم وقت المطالعة، وهو الزندقة في دار الإسلام في القرن الثاني للهجرة، حتى تعرفون بيني وبين الله وأنتم تعرفون القرن الثاني للهجرة كان من أشد القرون قوة فكرية ومباني ونظريات ومعتزلة وأشاعرة وإمامي، كلهم موجودين، هذول ما موجودين، كلهم موجودين، ولكن ظاهرة الزندقة شنو أعزائي؟
هذه ملازمة لا تنفك مولانا. ظاهرة الخلاعة وشعراء المجون مولانا. ولذا احنا عادة نريد نسقط الطرف الآخر الملحد مباشرة. وين نوديه مولانا؟ نتهمه بالمجون، مع أن هذا خلاف الإنصاف وخلاف الحقيقة. لأن كثيرا من الملحدين، لم أقل كثير، بعض الملحدين من الناحية الأخلاقية الإنسانية ملتزم حتى أكثر إيمانا التزاما من المؤمنين. ليش؟ لأنه يحترم إنسانيته مولا. هذا الذي عبرنا عنه بالأخلاق الإنسانية والقيم. ماذا؟ والقيم الإنسانية. يقول: وغالبا ما يوصف الإلحاد العملي الخالص كذلك شأن الإلحاد النظري إذا ما اقترن بسلوك عملي. وهنا تكون أقرب إلى المجون أو الزندقة اللي عبر عنها زندقة. ولكن هذا لا يعني أن كل إلحاد هو بالضرورة موقف أو مذهب لا أخلاقي. لا تخلطون مولانا، لا تخلطون. إذا كان ملحد على مستوى العمل تقول إذن الملاحدة شنو؟ لا أخلاق لهم، أهل المجون، أهل الفسق، أهل الفجور. لا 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 لا، قد يكون صادقا مع نفسه، صادقا مع مجتمعه، صادقا مع أسرته وملتزم بالقيم الإنسانية وبالأخلاق الإنسانية. إذن إما أخ لك في الدين وإما نظير لك في الخلق. هذول نظير لنا في الخلق. قال: فكثر هم فلاسفة الإلحاد الذين تطلعوا إلى الاستعاضة عن الأخلاق الدينية بأخلاق مدنية أو علمانية، أو الأخلاق اللي نعبر عنها ماذا؟ بالأخلاق الإنسانية، أي بمذاهب تبغي بناء سلالم جديدة للقيم وليس التحلل من كل قيمة. والواقع أن اللا أخلاقية ليست صفة الإلحاد المباطنة الملازمة التي تستبطن ماذا؟ تستبطن الإلحاد. ليست صفة الإلحاد المباطنة له بقدر ما هي تهمته المقترنة أو الملصقة ماذا؟ لإسقاطه ماذا؟ مثل ما الآن عندك بمجرد تريد تختلف يختلف معك تقول بابا صاير سني صاير وهابي. خلصت القضية، خلص القضية. أفضل طريق ما أخذ فلوس مولا، خلص انتهت القضية. هذا أفضل طريق لي إخراجه من الحلبة العلمية. تتمة الأبحاث تأتي والحمد لله.